بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم شباب، معكم زيد او سوبر بي اس بي سي. اليوم جانا فيديو جديد مع لوشس. اخر شيء وصلنا بالمصعد، طبعا المفروض انه نكون لساتنا بالمستشفى. لوشس يا كلب مبسوط، مبسوط. Let's kill people، خلينا نقتل الناس، احلى اشي. اي طيب في عنا مهمات. انا فهمت اللعبة طلعت ال map بتصير بتدلك، انا ما كنت فاهم بس ام بتصير بتدلك على الاماكن اللي تروحها، وفي فوق مكتوب لك يعني عنا مهمات هي follower، sister Mary، second son، headline news. ماشي خلينا نقتل. انا اليوم انا معصب، بدي افش خلقي يعني عن جد. لوشس اجت بوقتها، بدي اقتل ناس، بدي اقتل ناس. وينك؟ انا بدي اقتلك. لا لا خلص اسف، شوي هي محترمه. ماشي اول اشي follower follower follower، هي follower جوا، follower جوا يا شباب. ايش نسوي؟ افتح ام الباب احسن ما ادعس عليك. شوف في هالشخص شو هذا؟ دكتور الهيزي، doctor on night shift. كسول معلم، كسول. انا صح انا بكره القتل، بس هو كسول فلازم يموت. Shouldn't you be with your parents? بحكي لي لازم تكون مع امك وابوك. انا ما كنت راح اقتلك، بس شوف هاي بتزبط صح؟ بس لازم الصراحة لازم. لا لا, لا اسمع، انت بتزودها بالكلام. قال مع ابوك وامك، شايف ولد صغير؟ ما انا استنى شوي، استنى شوي، اي شوي صعبة هاي. استنى، ايوه لا تموت اليوم، تعال هاي بستناك. فوق ما هو بحكي لي، فوق ما هو lazy وبحكي لي لازم تكون مع امك وابوك. تعال معلم تعال، هاي انا بستناك، واقف لك على الباب بدي اسلم عليك. طيب ما هو ما بست... هو ما بسوي اشي، بس بيروح عشان تتعلم، عشان تتعلم بس. حلو قتلناه، انا ما بعرف ليش قتلناه بس يلا منيح. هاي مفتاح، اي والله محترم الشب اعطانا مفتاح. ايوه خلص. هو المفتاح وين؟ هون. شو بدنا نسوي؟ شو اللي جابك وراي يا زلمه؟ قد بتحبني؟ حل عني. وسع خلص هيك. نسكر الباب بعدين يشوفونا ما يشوفونا. شو هذا؟ او استنى شوي، هاي بتكسر هاي. اخذتها بال tutorial كيف، بس والله استفدت من ال tutorial. بعدين هاي شو هذا؟ نرميها جوا يعني؟ ما صار اشي. لوشس الاحول، اشوف اي بيقدر ينزل لوشس. ايه كسرنا اشي. هو لوشس بركض صح؟ استنى اشوف. بركض صح. هاي غرفة ال follower. اي فتحت. oh shit، مو هذا شفناه تحت؟ شو معلم؟ شو؟ مكيف؟ شو هذا jump scare؟ ايه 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 شو الجو الرومانسي معلم؟ مظبط وضعك. طب نادينا. لا الصراحة بيستاهل انه مات، بيستاهل الكلب. At that point, هلا it became obvious that they were no longer following Lucius. However, in the followers' room, he did find a torn out newspaper. مو عارف follower انه زي كانه بيلاحق لوشس بده يقتله، ف انه بيموت، انه اي واحد بده يقتل لوشس هو بيموت. ما لها السمراء racist. ماشي هلا في عندنا sister Mary، ايه معها مفتاحها، لازم نموت، لازم نموتها. راح تموتي انت، راح تموتي ولا صوت لوشس مو راضي يزبط. ايه هي المديكة، انسى شكلها دواوين. طيب sister Mary، ايه في شاب محترم عندها. استنى. You here to meet Sister Marie? والله بدي اشوفها. Out of my way. ما وسع Sorry, عني. kid. I'm not allowed to let anyone Kid. into her room. وما بدي خليني افوت. شفت انه الناس مستفزين Anyway, بهاي I اللعبة، don't think شفتوا؟ she's too fond والله of لوشس معه حق children انه يقتلهم. after what happened with some لا لا kid الصراحة upstairs. ايه Okay? Run along there, little boy. زود كلامي كثير، زود كلامي كثير. تعال عمو، تعال عمو، تعال تعال تعال. شو هاي؟ شو بيموت هيك ها؟ يو shit، jump scare madness. Double kill. اجت تمسكني مات، اجت تمسكني ماتت وهو مات. اوه ما مات؟ اي اي هيو. فين هاي؟ بس فكرته مات والله. انا اجت تمسكني. ماله هذا؟ ايه ايه هالقد خايف هبيل هذا. Little kid وما little kid. شو هذا؟ والله هبيلة معلم، والله هبيلة. كيف بدنا نقتل هذا؟ هلا في اشي انه اللي هو skills، المهارات تكبس C، بس انا لحد الان مو عارف شو. يعني نشوف هاي mind control، ما بعرف بدنا نستخدمها. شوف شو هذا؟ اوه صاروا تحت. mind control انه نتحكم براس. شوف يعني زي هيك. على فكرة استنى شوي، استنى شوي. اوه اوه اوه، خلينا نجرب الاشي بس. إيه لا لا، هاي كلبة، هاي كلبة. لا لا لا، shit، شلي فلوشس، شلي. إيه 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 إيه. انا محترم ولا صغير انا. على فكرة ذاك الكلب لازم نقتله اللي عند sister ماري، بحكي لي kid وما kid. kid وما kid. استنى شوي، وينه؟ وين اختفى؟ اوه والله كادت ان تمسكني، كادت والله. بتلعب فيه. shit shit لوشس، كلاتهم بدهم اياك. وين اختفى يا معلم؟ وينك يا هيو؟ I will kill you. إيه؟ شو ماله؟ Hey, you're allowed to be here by yourself. استنى استنى يا ولد، والله صح اتحكم فيه. yes والله لوشس صح، والله بتجنن اللعبة. استنى، هاي الالعاب الصح لوشس. هات هات sister sister، استنى شوي. إيه افتح، لا شو هذا؟ افتح الباب. اذا كنا اخذت ال ايه بلحقوا فيي. استنى، هذا مو هون، هيا هدول. اوه shit، ليش مسكتني يا الله؟ طيب قتلناه الكلب واخيرا. هات المفتاح. اذا ما وسع يا زلمه. اوه sister ماري، sister ماري، استنى شوي، هاي sister ماري زي كانه، شوف، اوه هاي اللي هي القديسه اللي كان يقتلها لوشس من اولها، هي ما ماتت انه بسببها سجنوه ولا كانوا بدهم يعذبوه ولا يقتلوه. shit هاي مالها. لا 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 شتران، الكلبة هاي مسكتنا هلا. خلينا نخبيه هذا. تعال تعال تعال، كيف مفحم. استنى شو هاي؟ اوه الصليب هذا، كيف بدنا نخلص منه؟ استنى بتوقع انه اشوف هيك، يا بتزبط يا بتزبط. ايه والله زبطت صح. شو نسوي فيها هاي؟ شو صار؟ حط مخدة على وجهها وهي نايمة. أغرب طريقة موت في العالم. شباب إذا كان حدا نايم بدك تقتله حط عليه مخدة، أحسن طريقة هاي. هاي الكلبة، هاي الكلبة، إيه يا زلمة بدك تقتليني؟ بدك تمسكيني، بدك تمسكيني. ما أنا لوشس، ما أنا ما حد بيعرفني. لا هربت. طيب هلا ضل Second Son و Headline News. Shit run baby. هاي مالها متوترة ولا انه انصرعت ولا ايش زي هيك. استنى استنى استنى، die die die. اوه اوه انا اسف، I love you so much. موتي موتي، ولا I love you ولا اشي. هي ماتت. والله صح لوشس، والله صح. انسى الطاقة ولعت. طيب Second Son، هاي الكلبة، اوه معها مفتاح، معك مفتاح. I love you so much. Hello, Mr. Harris. استنى، هذا لازم استخدم. استنى لازم نمسكها هاي. Waiting for this call. هذا الكلب مريض شكله. ايه ايه في صليب هون. طيب لازم ناخذ مفتاح منها لانه هي لا تستحي. شو ناخذها، شو ورانا؟ Second Son. استنى، الابن الثاني، ما اعرف شكله في ابن شيطان ثاني غير لوشاس. ايش لوشاس؟ كنت فاكرك مميز. استنى ايه بسرعة نقتلها، بسرعة بسرعة بسرعة. I'm here. استنى، هي معها مفتاح والله. ايه ماما شو هاد؟ طب كيف استنى بسرعة نقتلها بأسهل طريقة في العالم. اوه في صليب. Shit shit لوشاس، in trouble we are. تعال. لا لا والله تحشيش، الاجى بدها تنظف. استنى خذوا حلو. لوشاس شو هاد؟ طيب في second son. شوف هون شو هذا الابن الثاني، اذا كانه ابن شيطان ثاني. المشكلة اللعبة فيها كثير قصص يعني كلهم متداخل ببعض، انه اول شيء لوسيس راح على المستشفى، وبعدين كان بده يقتل واحد سجنوه، وهلا بده يهرب، بس قبل ما يهرب في ناس بدهم يقتلوه فلازم يقتلهم. في حد فهم شيء؟ ما حد فهم شيء، خلاص العب واقتل بس. هيك احلى شيء. شو هاد؟ His room was filthy. It was obvious that some sort of shit والله احلى شيء في العالم هاي. actual foul. But on the floor, والله بتجنن. شوف لوشس طاكي بشكله بريء وانسى بالع. certain اوه هاي نيجا، انسى بعد عنها. طيب. لوشس بقتل بالغلط. شو هاد؟ يا الله والله بتجنن اللعبة. ذكرتني، حاسس اني بلعب لما مسك هاي هيك بولي، ما بعرف هيك حسيتها زيها، زي كأنه بولي كان فيها واحد زي هيك صح؟ طيب deadline doctor reception، reception has the oh reception، I'm gonna kill the reception، let's kill it. هاي معها المفتاح، هاي ايش يا معلم؟ Hello, handsome. ايه Parents ايه around ايه here احكي لي somewhere? handsome، انه ايش يا موز ما موز. صح يعني كلامك حلو هو، بس راح اقتلك. لو تحكي لي انا احلى واحد في العالم راح اضلني اقتلك. استنى شو هذا هو؟ استنى نشوف ايش تسوي. بتحضر تلفزيون، المفروض يمكن نحط متفجر في التلفزيون عشان يفتح راسها وناخذ المفتاح. حلو، بحب تفكير. Where are your اوعى parents, son? اوعى زي ما بيحكي لي وين اهلك. ناس مستفزة، ناس مستفزة. طيب ايش هذا؟ نضوي التلفزيون، انسى. طيب نشوف ايش بتسوي، كيف بدنا نقتلها؟ مو عارف كيف بدنا نقتلها الصراحة. هذا الكلب شاك فيه، احكي له وين اهلك وما اهلك. عرفت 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 عرفت. استنى شوي بس تروح، بدنا نحط هذا اشي بيسمم بالنسكافيه. شو النسكافيه؟ القهوة، بتضلها تسوي قهوة كل ما تيجي، ما بتشتغل. اسف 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 اسف. Come with me. لا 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 لا، ولا come with you ولا come with me، كل واحد لحاله خليه. Shit shit reception. شو هاد؟ مين بيلحق؟ ضبها. ارجع مكانك، ارجع مكانك، ارجع مكانك. Shit وين اختفت؟ Shit كان لازم اقتلها بسرعة. هاي هي؟ لا شو هاي؟ ايش؟ ايه هي، هاي هي. كيف بدنا نقتلها؟ الكلبة بتزبط كله الا تساعديه. استنى shit shit shit، استنى انا عرفت، ما في الا هيك. نرجعها مكانها. استنى ارجع، ارجع مكانك انت reception، يعني شو اللي جابك هون؟ بس احلى اشي هاي التحكم بالناس بتجنن الصراحة، يعني فكرة خرافية. بتذكر كنا قبل نتحكم فيهم بس ما كنا نمشيهم، بس كنا انه استنى خليها هون، كنا انه بس هيك نحدد او اشي زي هيك، ما كنا انه عن جد نمسك الشخص ونمشي فيه. عن جد هاي فكرة خرافية. طب خلينا نرجع لل reception. هاي على الكلبة. استنى I think it's the time. لا مو هذا، استنى. Shit منيح اني لحقت حالي. إيه؟ الكلبة مع المفتاح، الكلبة. استنى شو هاي انشلت؟ لا طلع جننتنا، لازم يطلع اشي يجننا. بدنا نقتلها بسرعة. هذا الكلب شاك فيه والله. ايه ماتت. لا كبس راسها بال شو مالها؟ شو تسوي؟ Drunk? Are you drunk? Go home. خلص ايوه واخيرا. وينها؟ تعالي اتسممي. لا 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 لا، المفروض هلا تموت لحالها. طيب ال reception، اوسخ ناس ال reception. شو اللحن هذا؟ اوه we kill this shit، قتلناها. لعبتي ما راح اروح الا فيها. طلع طلع الزنخ، طلع الزنخ، طلع الزنخ. استنى. The hell was that? آه خلاص. You're not supposed to be here. Shit. حلو حلو، فتحنا الباب. ماله هذا المحترم؟ والله عمو انت منيح. شو هذا الشيء الاحمر؟ شوف، هذا بفقع. إيه. استنى استنى بسرعة بسرعة، خلينا نخلص منك، نزيت حياتي. مات. حلو. اوه اوه شو العنف هذا؟ رجله تفجرت. ايش بدهم من هون؟ Find. طيب شو هذا الشيء الاحمر؟ Find the papers. اوه خلصنا. Exit exit. الكلب بيساعد فيها، اقتله خلص سيبك، بدنا نهرب نطلع نطلع لوشس. كيف وين نطلع هون؟ ايه يا يونا. ايه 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 هيك خلصنا؟ ايش؟ خلصنا ولا كيف؟ اوه خلصنا. Yes. المهم هيك كان الفيديو، ان شاء الله عجبكم، راح نكمل بالحلقة الجاي. لوشس لعبه يعني مبين صراحة انها خرافية، كانت اوليتها هيك حسيت ما لها شيء، بس هلا عن جد طلعت بتجنن. المهم هيك كان الفيديو، لا تنسوا like subscribe favorite، مع السلامة.